رمضان أشرق فاتنا تتطلع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. مرحبا بكم في قناتي عالم أم سلطان مع فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم في صحة جيدة إن شاء الله. مرجو الانضمام لقناتي بالضغط على الجرس ليصلكم كل جديد ومشاركة الفيديو إلى عجبكم. قبل ما نبداو تحضير الوصفة نصليو على رسول الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك محمد وعلى آل محمد كما باركت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اليوم غادي نحضروا زيت الكاليبتوس اللي هو مفيد وصحي. غادي نوريكم في هذا الفيديو الطريقه كيفاش تحضير هذا الزيت. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو الكاليبتوس، جبته وغسلته. كنحيد غير الاوراق لانه الاوراق اللي غادي نستخلص منهم هذا الزيت هذه. من بعد كنجيب قرعه وكنبقى ناخذ هذوك الاوراق كنقطعهم على هذا الشكل هذا، غادي يكونوا يعني صغار شويه حتى كنقطع كاع ديك الكميه اللي هي غادي تكفاني. زيت الكاليبتوس كتعالج مشاكل الجهاز التنفسي، كتخفف من حده اعراض نزلة البرد مثل صعوبه التنفس واحتقان الانف، وعلاج فعال للربو والتهاب الجيوب الانفيه البسيطه. وهذا زيت الكاليبتوس ايضا واحد من افضل الزيوت العطريه اللي يمكن استخدامها لتخفيف الام المفاصل والعضلات بوضع قطرات من زيت الكاليبتوس على مكان الالم وعمل بها مساج، وكتخفف ايضا الا عندنا تيبس العضلات بوضع القطرات منها وعمل بها مساج. وهنايا كيف كتشوفوا فاش سالينا التقطاع ديال الورق درنا في القريعه. هاد القريعه تكون معقمه وكنزيدوا عليها واحد كاس ديال زيت الزيتون، كنغلقوها مزيان. كيف كتشوفوا هنايا. من بعد كنجيب واحد كاسرول كندير فيه الماء وكنحط فيه القرعه، كنحطوا الكاسرول فوق النار كنخليوها تغلي لمده ساعه ونص وهي فوق النار. الا نقص الماء كنزيدو ولكن كيكون سخون. من بعد ما كتكمل ساعه ونص كنطفي على النار وكنخلي القرعه واحد المده، كنخليها واحد 3 سوايع ل 4 سوايع صافي. من بعد كنجيب كنصفيها وصافي. كيف كتشوفوا كنصفي الزيت من الاوراق، كتطلع واحد الزيت اللون ديالها خضر لانه بقات ديك المده على النار كتاخد كاع كتستخلص كاع المواد اللي في الاوراق ديال الكاليبتوس. وهي الزيت ديالنا واجده، شفتوها كيف اللون ديالها. كنديرها في شي قريحه صافي كنسدو عليها وما كنستعملوهاش هذاك النهار، كنخليوها حتى الغد ليه وكنستعملوها. الا هاد الزيت هادي للاستعمال الخارجي ما كتشربش، زوينه حتى تلي فيه السعال من خلال تدليك الصدر والحلق، وكيساعد على تسهيل التنفس اللي عندهم الربو والجيوب الأنفية. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك بقناتي. دمتم